تقريبا حساب تقريبا 150 درهم راه غتدي لك درجه كاملة، ما فيها روند، ما فيها سينتا، ما فيها هاد الزليج هذا اللي كيدار هنا. واش فهمتينا الاخوان؟ الله يجازيكم بخير. يعني ماشي خاصك قبل ما تخدم حسب اصاحبي. وحنا هادشي كنقولوه غير باش الناس يوعاو شوية في الخدمة. باغي نخدم واحد الحاجة اللهم ندير finition عادي simple. الاخوان بزاف ديال الناس كيديروا ديك ال morceau ديال الرخامانه ديال الدرجة. واش عمركم الاخوان حسبتوه؟ وكاين اللي كيدير نعم السي morceau ديال 10 سنتيم هنا في النيف ديال الدرجة، وكيدير هذا ال morceau داخل الزليجه وكونترماج الزليج. والمشكل الكبير الاخوان هو ملي كيدير هاد 10 سنتيم وكيدير لك هاد النيف هذا rond نعاماس، وكيزيد فيه مازال واحد السينتا كحلة ولا بالديكور. مشكل الاخوان، واش هاد ال morceau دابا ديال 10 سنتيم ملي كيتفينا rond الاخوان، وكيتزاد فيه تاني داك ال morceau الوسط هنا ديال ديك السينتا كحال ولا بياض، المهم على حسب الذوق. شحال باش كيطلع هاد ال morceau هذا الاخوان؟ اللهم صاحبي ودير العفطه صاحبي، دير عفطه كاملة رخامه صاحبي. اش بغيتي انت دير زليج هنا؟ علاش؟ شحال زدتي عليك فيها غير في النيف بوحدو، غير النيف بوحدو الاخ. زدتي عليك ال rond كتحسب عليك بالثمن، زدتي عليك السينتا كتحسب عليك بالثمن. ايوا دير الرخامه كاملة صاحبي ودير غير finition simple. اش بغيتي انت دير رخامه زيد زليجه الحل. ولكم الاخوان واسع النظر. وهذا الموضوع هذا راه فايت ليا نشرت عليه فيديو في غنقول لكم في 2019 ولا ما عرفت 2020. هذا الموضوع هذا ماشي جديد، ماشي اول مرة غادي نهضر فيه. وهذا المشكل هذا ما عرفت البارح الاخوان شفت واحد السيد بنفس الطريقة باش تخدم الدروج، النيف هنا بالرخام والداخل وهذا ال morceau هنا بالزليج. البارح الاخوان شفتو عاوتاني في كوزينه. كيفاش الاخوان دابا النيف اصاحبي ديال 10 سنتيم داير في الكوزينة والداخل زليج، يا الله مشكلة. والمشكل داير ليه rond صاحبي. وشحال morceau ديال الكرانيت finition وكدا وكدا من هنا وشحال من الروينه. ودير اصاحبي طبله كاملة انت رخام، شحال غيدير لك اصاحبي الطبلة مثلا فيها 3 متر ديال 3 متر ديال الرخام، pièce وحده ما يكونش فيها مثلا، ما المهم على حسب الطبلة اللي شفتها انا بعيني ما كايناش 2 متر. والكرانيت تقريبا الاخوان الكرانيت راه 450 درهم، ماشي شي ثمن غالي بزاف. وتقريبا راه غا بين ديك الزليج وداك سميتو اش كدا هذاك الزليج دابا اللي درتي تما، ملي عبرتي الزليج مثلا ديال ال potager عبرتي فيه واحد 4 متر ولا سميتو، يعني راه غادي على الاقل غادي تاخذو ب 500 درهم. ولا حسبنا ديك البياسات وداك الشيء وال dérangement والزحاط وداك ال morceau وداك الشيء، وراه صاحبي راه غيتقام عليك داك الشيء نفس الحساب. اللهم دير طبله كاملة كرانيت. ولكم الاخوان واسع النظر. المهم انا البارح شفت هاد واحد الكوزينة تخدمات بالنيف بحال ما هكاك، وال plan ما عجبنيش صراحة، استغفر الله العظيم. واليوم جيت باش نشرح لكم واحد سميتو وقع ليا في 2000، نقول لكم 2012 ولا ما عرفت 2013 ولا 2012 بحال ما هكاك. خدمت عند واحد السيد الاخوان، ياك خدمت عند واحد السيد شي دروج، ماشي انا اللي عبرتهم وماشي انا اللي مكلف بهم، انا غير كلفني واحد السيد اخر وخدمتهم ليه باش نجيو من الاخر، وخدمتهم ليه. وتفاجئت الاخوان من ديك النهار والخدمة ما كتعجبنيش ديال داك ال morceau هنا في الدرج، ما كتعجبنيش نهائيا. خدم ال rond داير الكريمة مارفيل، الكريمة مارفيل في الدروج في داك ال morceau ديال 10 سنتيم، ودايرو زايدها ب rond، وعاد هاد الزليج هذا اللي داخل دايرو سميتو، وداير نعام سيدي ال contre-marche. بالغواتيمالا. يلا وتخيل انت ال contre-marche بالغواتيمالا، morceau هنا ديال 10 سنتيم rond وكيتلاقى في 45 في الدورة ديال الدرجه، يعني راه كتمشي لينا 10 30 باش تعرفوا علاش كندوي لكم. دابا هذا morceau كنلاقيوه بحال ما هكا، هذا ال morceau من هنا لهنا، morceau من هنا لهنا، شحال كيخصنا فيه؟ كيخصنا على الاقل غادي نطلعوا فيه 33 ولا 32، وهذا عاوتاني نفس العبار، نفس العبار 10 على متر و20 ولا باش فهمتوني الاخوان. وهذا rond وهذا rond من هنا، وكلهم morceau ديال 10 سنتيم. وملي كنبغيو نضربو هاد 45 هادي كنلوحو واحد ال morceau من هنا وكنلوحو morceau هنا. الا حسبنا غير داك الضياع اللي ضاع فيه داك السيد غادي نلقاوه حساب واش ما حساب. يعني راه بعض الخطرات ملي كيتشطر الواحد كيتعشى جوج مرات. نيشان الاخوان، اللي كان مشطر كيتعشى جوج مرات. داكشي علاش بغينا انا نقول لكم الاخوان، باغي تخدم الدروج بهاد ال morceau زليج، morceau هنا بالرخام والنص زليج في العفطه، الاحسن اخويا ضرب الزليج، ضرب رخامه كاملة هنا، ضرب العفطه بالرخام وهنا زليج، بين انت زليج عادي وغيطلعوا الدروج ايجديك اللهم بارك. اما بالنسبة لك 10 سنتيم الاخوان هنا، انا بعدا الراي الشخصي انا ما كتعجبنيش ديك الخدمة، والله ما كتعجبني نهائيا، ولكم واسع النظر. المهم غادي نرجعوا معكم عاوتاني لحساب الاخوان. كما قلت لكم الاخوان، كيكون عندنا دابا ملي كنديروا داك الحساب، ملي كنديروا هذا الحساب هذا، كنديروا morceau فيه morceau هو هذا ديال 10 سنتيم ياك، هو هذا، وكنديروا ليه النيف هنا، هذا هو النيف ديالو، وهذا morceau الاخر الثاني وحتى هو كيكون فيه، حتى هو كيكون فيه النيف ديالو. النيف هذا يعني هذا كيتحسب تقريبا شي 34 سنتيم، هذا متر وعشرين، اذا متر وعشرين يعني متر وخمسين، هذا متر وخمسين الاخوان ديال ال rond. عرفتي شحال هذيك متر وخمسين؟ متر وخمسين يعني راه شي عاد زيد عليه عاوتاني ديك على القضية اللي قلت لكم قبيلة ديال السيندا، السيندا كحلة هنا في النيف، يعني شحال باش تقام هذاك؟ تقام ب 150 درهم، 150 درهم، 150 درهم غير ديال ال finition، غير ديال ال finition الاخوان، غير ديال ديك ال rond داك السيندا 150 درهم مشات. يعني علاش هاد 150 درهم هو راه كافيه كصاحبي باش تاخذ درجه كاملة simple، فهمتيني الاخوان؟ درجه كاملة simple وفي او double نيف و finition simple عادي، 150 درهم اللي غتدي لك تقريبا، حساب تقريبا 150 درهم راه غتدي لك درجه كاملة، ما فيها rond، ما فيها سينتا، ما فيها هاد الزليج هذا اللي كيدار هنا. واش فهمتينا الاخوان؟ الله يجازيكم بخير. يعني ماشي خاصك قبل ما تخدم حسب اصاحبي، وحنا هادشي كنقولوه غير باش الناس يوعاو شوية في الخدمة. باغي نخدم واحد الحاجة اللهم ندير finition عادي simple ما يكون فيه كاع داكشي كامل، وندير درجه كاملة رخام. علاش انا غندير قوة ندير الزليج هنا وغير الزليج؟ هاد الزليجه هادي اولا كنقطعوها وكنلوحو منها واحد ال morceau، ولا ممكن نخدموها على جوج مرات، ولكن واحد ال morceau راه كيتلح، يعني راه العبار مشى. عاد زيد عليه عاوتاني واحد 10 سنتيم، 10 سنتيم carré، 10 على 10 كتمشي لينا هنا. ملي كنديرو هاد 45 هنا كيمشي لينا واحد ال morceau من هاد ال pièce من هنا و morceau من هنا. هاد الضياع عاوتاني شوفوا شحال ديال الضياع. واش فهمتينا الاخوان؟ الله يجازيكم بخير. المهم هاد الخدمة هادي كما قلت لكم راه خدمتها الاخوان في 2013 ولا ما عرفتو 12 بحال ما هكاك، ومن تما خديت واحد الفكرة. اي واحد كيقول لي خدم لي الدروج بهاد الطريقة هادي كنقول ليه لا ما نخدمهمش ليك من الاخر، حيت علاش؟ وكنقول ليه ها كيفاش وها كيفاش وها كيفاش وها كيفاش كتكون الخدمة. علاش دير هادشي؟ اللهم دير pièce كاملة رخامه في ال marche، دير اخويا pièce كاملة في ال marche ياك، ودير اخويا contre-marche. زليج، وزليج كبير، ولا ياخذ الزليج ديال 60 ويكون فيه ال joint هنا في l'axe، وخدمه غادي تكون نقية وغادي تطلع زوينة وغتطلع خدمة نقية وواعره. واش فهمتينا الاخوان؟ ولكم جزيل الشكر، ويمكن نتمنى الفكرة توصل وما نكونش ثقلت عليكم، وممكن غادي نكون باغي مازال نزيد نشرح لكم شي حوايج اخرين، ولكن وقيلا الله يجعل البركة نتوقف عند هذا الحد هذا. واي واحد الا بغينا نطوروا مازال في النقاش، كل واحد يدير شي تعليق زوين والراي ديالو في التعليقات ونناقشوه. مرحبا.